السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ هنعمل احلى كيكه اسفنجيه في البيت بطريقه سهله وبسيطه جدا. بجد هيبقى معاكي احلى سبونج بيتي زي الجاهز بالظبط، ومكونات سهله. بجد الوصفه دي من اول تجربه ان شاء الله هتنجح معاكي. طبعا مشغله الفرن قبلها ب10 دقايق ومجهزه الصينيه، وحاطه فيها ورق زبده. لو مش متوفر عندك ورق الزبده، لو ورق كراسه هتبقى حلو كمان. طبعا لو انت حابه ارتفاع الاسبونج يبقى عالي معاكي يبقى في صينيه اصغر، لو حابه يبقى متوسط زي ما انا هعمله كده اهوت يبقى في صينيه اكبر. شايفين؟ انا طبعا مش هفصل البياض عن الصفر، انا هضيف كله مع بعضه. ضفت هنا اهوت معلقه محسن جيلي كيك بتجيبيه من عند العطار، وضفت 2 بيض ونص كوبايه سكر ونص كوبايه ميه ساقعه تكون متلجه. اهم حاجه تكون ميه ساقعه متلجه، و2 باكو من الفانيليا، وربع كوبايه زيت. طبعا المواد الجافه عباره عن كوبايه ونص من الدقيق، نص كوبايه نشا، معلقه كبيره من كيك شيف، ورشه الملح، ونخلتهم كده مع بعض يعني مرتين 3. اهم حاجه تنخليه، وهفضل اضرب كده مده 10 دقايق كده متواصلين. شايفين كده لونه فتح ازاي وبقي هش وجميل جدا. طبعا السبونج ده بحطه في الفرن مده ساعه الا ربع، ساعه الا ربع كده اهوت. طبعا ما تزينهوش ولا تيجي جنبه عشان ما يتكسرش، طبعا بيبقى حساس جدا الكيكه الاسفنجيه. يعني تزينيها يعني تاني يوم، يعني لو عملتيها بالليل تزينيها الصبح. شايفين القوام بتاعه تقيل وحلو ازاي؟ والعجب الفيديو لحد هنا، متنسيش يعمل لايك واشتراك فضلا وليس امرا. والسلام عليكم.